واكثر حاجة كتهنيني في ال goûter هما هاد les cupcakes هادو، كيخرجوا كمية كثيرة وكيجيو رطبين وخفاف ومقطنين ومفشفشين. وصفه معتمدة عندي من زمان، اللي ما كينجحوش معاها غير تبع معايا الفيديو حتى الاخير وغيصدقوا لك من اول تجربه. وكنحتاجوا ليهم جوج ديال البيضات، شوية المليحه، كاس مع مرشه السكر وكيس ديال ال vanille. كتخلطوا لي هاد المكونات مزيان غير بالخلاط اليدوي. من بعد كنضيفوا كاس ديال الزيت وكنعاودوا نخلطوا، وكنضيف كاس ديال الحليب وغادي نعاود نخلط. من بعد غادي نضيف ياغورت ديال ال vanille، انا كنفضل ندير فيهم ياغورت ديال ال vanille صراحة. من بعد كتزيدوا الدقيق، كندير في الاول غير جوج ديال الكيسان حتى كنخلطهم، عاد كنزيد الكاس الثالث ديال الدقيق مع جوج ديال الخمارات، وغادي نعاودو نخلطو مزيان هكا حتى ما كيبقاش لينا حبيبات ديال الدقيق في الخليط ديالنا. راه درت شي قطيرات ديال الخل غير ما تصوروش ليا، المهم ضروري ديروا شوية الخل في الاخير. وهذا هو القوام ديال الخليط اللي كنحصلوا عليه. كناخذوا les moules ديال les cupcakes، كندير فيهم دوك الكويغطات. من بعد كندير واحد قياس معلقه عامرة ونص ديال الخليط ديالنا، وكنزينهم هكا بشوية ديال الشكلاط من الفوق. تقدروا ديروا نتوما اللي بغيتو. كندخلهم الفران كيكون سخون مزيان، مسخون مزيان، كنشعل عليهم الفوق والتحت حتى كيتنفخوا كيطيبوا وكياخذوا واحد اللوين اللي محمر. عاد كنخرجوهم من الفران وبالصحه والراحة.